الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد يا يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين
وحده يا إلهنا ويا مولانا ويا سيدنا عز جاره عز جاره عز جاره وجل ثناؤه وجل ثناؤه وجل ثناؤه وتقدست أسماؤه ولا إله غيره يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا سميع الدعاء يا فالق الحب والنوى اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن لك الحمد أنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم لا تأخذك سنة ولا نوم يا حي يا قيوم لا تخزنا يوم يبعثون لا تخزنا يوم يبعثون يا حي يا قيوم لا تخزنا يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم لك الحمد يا إلهنا يا رب لك الحمد كثيرا ولك الحمد كثيرا يا رب لك الحمد لك الشكر كثيرا على ما يسرتنا في رمضان على ما يسرتنا في رمضان اللهم يا رب رمضان كما بلغتنا في رمضان بلغنا في ليلة القدر بلغنا في ليلة القدر بلغنا في ليلة القدر بلغنا في ليلة القدر اللهم يا رب رمضان يا رب رمضان ذهب رمضان ذهب رمضان ذهب رمضان اللهم يا رب ذهب رمضان وذهبت الأيام والليالي وذهبت الأيام والليالي ولم يبق لنا سواك يا الله ولم يبق لنا سواك يا الله ولم يبق لنا سواك يا رب رحمن يغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وألحقنا بالصالحين اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا ويقينا صادقا وتوبة نسوها قبل الموت وتوبة نسوها قبل الموت راحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ويسر لنا حسابنا ولا تعسر لنا حسابنا وادخلنا الجنة بغير حساب اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا اللهم تقبل توبتنا في رمضان اللهم اغسل حوبتنا
العلا أن تعتق رقابنا من النار في هذه الليلة الشريفة في رمضان. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من خادمين القرآن وذرياتها، اللهم اجعلنا من أهل الجنة في هذه الليلة الشريفة في رمضان. يا رب رمضان، يا رب رمضان، رب ما أرحمك، رب ما أحلمك، رب ما ألمك، رب غفور، رب شكور، رب تواب، رب غفار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا أولادنا وذرياتنا واصلح شبابنا واصلح صبياننا، واغفر لأمهاتنا وذرياتنا، واشف كل مسلمين، واشف كل مريض. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم فرج همومنا بالقرآن، واكشف همومنا بالقرآن، وافتح لنا أبواب الجنة في رمضان، وافتح لنا أبواب الصحة في رمضان، وافتح لنا أبواب الرزق في رمضان، وافتح لنا أبواب السكينة في رمضان برحمتك يا سميع الدعاء. اللهم تقبل قيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا، واجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم صل وسلم وبارك وسلم على نبينا محمد. الله الله أكبر.